المشاورات جايين في إطار تنزيل التعليمات الملكية السامية من أجل الدخول في عهد صناعي جديد عنوانه السيادة، والهدف الأساسي ديالو هو خلق مناصب وفرص شغل دائمة للشباب ديالنا ولكل المغاربة أينما كانوا داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن. المشاورات اليوم مع المجلس الاستشاري للمغاربة في الخارج لكي يجمع عدد ديال الكفاءات المغربية اللي كنفتخروا بها وكنعتزوا بها، اللي غيغنيو هذه الاستراتيجية وغيساهموا في بناء هذا العهد الصناعي الجديد من أجل إشراك الكفاءات المغربية خارج أرض الوطن. وحنا اليوم جد فخورين بهذا الاجتماع الأول اللي هو بداية سلسلة تشاورات مع الكفاءات المغربية في الخارج باش نفتحوا لهم المجال باش يشتركوا في بناء هذا العهد الجديد، وأيضا نفتحوا النقاش والمشاورات معهم باش نلقاو الحلول باش تكون مساهمة أقوى ديال هذه الكفاءات في بناء المغرب المستقبلي. ثم عارفين كاين عدة عوامل أساسية. أولا الخطاب الملكي السامي ديال 2022 اللي طلب يعني من تعميق سياسة إدماج مغاربة العالم في كل برامج التنمية. وزارة الصناعة والتجارة يعني بلورت هذه الاستراتيجية وفتحت عدة مشاورات مع جهات المغرب، وهذه هي المرحلة يعني الجديدة ديال هذا المسلسل التشاوري. تنظن خصنا ناخذ بعين الاعتبار عدة معطيات، وإحدى المعطيات الأساسية هو النمو الثقافي والاجتماعي ديال مغاربة العالم. الآن حوالي يعني مغربي ديال الخارج على 5 عنده مستوى جامعي، وهذا المستوى يعني عندنا طاقة بشرية كبيرة، وهنالك الآن واحد الصراع عالمي على جلب الكفاءات، وحنا عندنا واحد ثروة حقيقية في هذا الميدان في الخارج، واللي نتمنى أن هذا اليوم يساهم في تعبئتها أكثر لصالح تنمية الوطن.